سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم تلقاكم بخير. بمناسبة العيد، اليوم جبت لكم فيديو تاع des sablés ولا la recette تاع les sablés المبتدئات، des sablés simples اللي نديروهم كامل كامل. Bon, mais جبتهم للمبتدئات وب la façon تاعي bien sûr، يعني كل واحد كيفاش يديروا ولا كل واحد و la recette تاعو. انا هنا راح نديروه في pétrin، نتوما تحبوا ديروه بيديكم بال batteur برك ديروه، يعني ماشي obligé ديروه في pétrin. هنا عندي زوج حبات بيض، يعني قلت لكم الطريقة تاعي. البيض يكون درجه حرارة الغرفه، ما لازمش يكون بارد وما لازمش يكون جبدتوه من الفريجيدير، هكذا باش تجيكم الحلوة تاعكم مليحه. نديرو 250 غرام تاع فرينه اللي هي نص paquet تاع هذاك la boîte الكبيرة هذيك تاع الزبده، نديرو نص voilà، وتكون تاني حتى هي بدرجة حرارة الغرفه، ما نكونوش جبدناها من الفريجيدير باش هكذا تسهل علينا الخدمه. وإلا درتو بال pétrin ديروا ال fouet. هنايا نزيد شوية la vanille، تحبوا ديروا l'arôme تاع la vanille ولا كما حبيتو. انا هنا درت vanille poudre مع نص كاس تاع الزيت، والزيت هو اللي حيمدنا ديك الهشاشه. هنايا عندي كاس تاع sucre glace، تحبوا ديروا سكر normal ديروا، انا درت sucre glace. الا ما عندكمش يعني تقدروا تبدلوا ديروا سكر عادي. هنا نخليهم يتضربوا مليح مليح. كي تدخلوا هذوك المكونات كاع في بعضها، واش ندير هنايا؟ نزيد 3 مغارف كبار تاع مايزينا مع رشه تاع la levure. Bon، انا درت بيدي، بصح نتوما تقدروا ديروا ماشي رشه، pardon، مغرف صغير تاع la levure، مغرف تاع اتاي ماشي تاع قهوه. Voilà، نخلطوا هادوك 3 مغارف تاع مايزينا، نبداو نزيدو في الفرينه. فرينه زيدو بالعقل بالعقل برك. هنا راني درت لكم كلش كلش ب les détails باش هكذا يعني ان شاء الله كي تسيوه تنجحوا فيه، واني نقول نعاود للمبتدئات bien sûr. Sinon راكم على بالكم العيد الكبير ما لازملوش حلوة بزاف، ما لازملوش كاطو بزاف. درنا مقروط، مقروط ما بارطاجيتوش معاكم parce que généralement كاع يعرفوا يديروا مقروط. ودرت انا هاد les sablés، كنت حابة نزيد البقلاوه mais قلت بقلاوه تاع اللي درتها لكم في العيد الصغير تاع la pâte à filo، يعني تجي بزاف هايلة هذيك تاني، واللي ما شافتهاش نخلي لكم الفيديو في صندوق الوصف تاع البقلاوه. تجي هذيك تجي بزاف هايلة وقعدت، ويقول لك زعما كي تقعد تولي يابسة وكامل، ما كاش كاع منها. خليتها قريب 20 jours في الفريجيدير وجات وقعدت هي هي. هنايا كي نوصل لهاد المرحلة تطلع لكم شغل une crème، une pommade، تولي هكذايا la texture هذيك تولي كيما la pommade. نحبسو التخلاط، انا حبست، حبيت نكمل بيدي، بديت نزيد في الفرينة بيدي ونطم فيها بالعقل بالعقل، يعني بال pétrin راح يسهل لكم، même بال batteur يسهل لكم خير ما ديروا بيديكم. Voilà، هنا كي طميتها كامل بيدي، واش نجيب؟ نخليها تروبوزي دوكا. درتها في papier film، خليتها تروبوزي. Voilà، نخلوها واحد حتى نص ساعة هكاك، يعني les sablés، la pâte à sablés قد ما تروبوزي قد ما تجي بنينه. هنايا كي روبوزات كامل نبدا نقسم. شوفوا طميتها برك، ما عجنتها ما والو كما راكم تشوفوا. قلت لكم هنايا نبدا نقسم ب les morceaux ونفتحها، نعاود نطمها très très bien bien sûr. والعجينه ما تكون يابسة ما تكون رقيقه، تكون ماشي رقيقه، pardon، طريه، يعني تكون normale تقدروا تتحكموا فيها. هنايا درت هذوك les sachets تاع الديولي، الا عندكم، الا ما عندكمش ديروا papier film، papier cuisson، les sachets normal كيما حبيتو، المهم ديروا عفسه باش ما تلصق لكمش. هنا نفتحها بالحلال، السمك اللي حبيتو نتوما، كاين اللي يحبها خشينه، كاين اللي يحبها رقيقه. هنايا نفتح بهاد ال moule تاع les sablés، انا ما درتهاش خشينه بزاف. Voilà، يعني دوك تشوفوا كيفاش خرجوا بزاف هايلين. كنت نطيب ونشكر فيهم parce que jamais درت هاد les sablés، c'est la première fois نديرهم ونجحوا لي. انا دائما ندير les sablés Prestige، jamais درت هادو. هام ليك هنايا نديرهم هنا يطيبوا في ال four، يطيبوا من التحت. الا طابوا لكم من التحت ما كان تشعلوا لهم من الفوق، يعني c'est pas la peine. انا ما شعلت لهمش في الفوق، خليتهم يطيبوا غير من التحت. درتهم هنا في ال four في الوسط كما راكم تشوفوا، ما حطيتهمش من التحت ولا من الفوق، والنار ما كانتش قويه، يعني خليهم يطيبوا بعقلهم. Voilà، هنا شوفوا كيفاش بداو يتنفخوا شوية برك، bien sûr ماشي حاجه. Voilà، هنا كي نحيتهم خليتهم يبردوا باش نديروا لهم المعجون bien sûr. Voilà، قلت لكم خليتهم يبردوا، خرجوا لي 28 حبه، هذيك la quantité خرجت لي 28 حبه صابلي. شوفوا كيفاش طابوا، الله الله، وما شعلت لهمش كاع من الفوق، يعني خليتهم يطيبوا غير من التحت. هنايا كي بردو كامل نروح نجيب هذاك المعجون تاعي تاع المشماش، يجوا بزاف بنان، انا حبيتهم كيما دوك تاع بكري. يجو هايلين كي ديروهم بالمعجون تاع المشماش. هنا نبدا، bon، تحبوا ديروا بال pinceau، تحبوا ديروا بالمغرفه كيما درت انايا. نمشوا كامل هذاك المعجون على الحبة تاع الصابلي تاعنا. تحبوا تكثروا، تحبوا تمسحوا برك كيما انا درت مسحه خفيفه، parce que من بعد شتو كي نديرو ال sucre glace نزيدو نعمرو هذيك الثقبه اللي في الوسط، نزيدو نعمروها بالمعجون. voilà، نبدا نعمرهم كامل. وقولوا لي نتوما واش ديروا في العيد الكبير؟ est-ce que ديروا؟ كاين اللي ما يديروش كاع، كاين اللي يديروا حاجة وحده، كل واحد كيفاه، وكاين اللي يديروا كيما العيد الصغير، كاين اللي يديروا بزاف الحلوه. حنا درنا زوج انواع، وفي الدار هنا كاع حيديروا زوج انواع، جاب لي ربي. voilà، نلصقوهم كامل. دوك انا نلصق كاع ديك la quantité اللي عندي ونروح directement ندير لهم sucre glace. شوفوا هنايا كي لصقتهم، نجيب صفايه ندير فيها sucre glace ونبدا نلصق، ولا plutôt نبدا نرش sucre glace. قلت لكم la première fois نديرهم وشوفوا كيفاش جاوني، وجاوني بزاف بنان وجاوني هايلين و à ma façon درتهم. قلت لكم d'habitude ندير غير les sablés prestige تاع شوكولا، هاد الخطرة قلت ولا غير نسيي هادو parce que نموت عليهم. هنايا كي درت كامل هذاك ال sucre glace، نجيب مغرفه ونبدا ندير هذاك المعجون في هادوك واسمو، هادوك التقابي لي plutôt لي شمخناهم ولا لي وسخناهم ماشي وسخناهم، اللي عمرناهم ولا دردرنا عليهم sucre glace. هنا قصت شويه، عاودت camouflيتها ب sucre glace. قلت لكم نعمر كامل هادوك التقابي. voilà، bon، ما كانوش يبانوا مع الاول، صافي عاودت بينت لكم من الهيه. روحوا بالعقل بالعقل برك باش ما توسخوش هذاك sucre glace تاعكم من الفوق. راهو يبان المعجون تاع les fraises هو المعجون تاع المشماش. voilà، هم كي كملنا، شوفوا كيفاش خرجوا بزاف يشهوا، بزاف بنان، وان شاء الله تسيوهم ويعجبوكم وينجحوا لكم surtout. وما تنساوناش ب les j'aime تاعكم باش توصل الفيديو بزاف. بنات، وإلا راكي جديدة مرحبا بك و restez branchées، مازال كاين des recettes بزاف شابين. à la prochaine fois ان شاء الله وسلام.